ثم يفجر له النبي صلى الله عليه وسلم مفاجأة فقال له: ارجع فصل فإنك لم تصلي. كم من إنسان محافظ على الصلوات الخمس في أوقاتها وفي المسجد جماعة، ويخش يصلي في المسجد ويخرج وهو يظن أنه صلى وهو ما صلى. يأتي يوم القيامة في الصحيفة بتاعته بند الصلاة أبيض. فين الصلاة؟ هي الصلاة اللي انت كنت بتصليها دي تليق بجلال الله تبارك وتعالى؟ تليق بجلال الله وبعظمة الله؟ لا. يبقى دي صلاة لا تليق بالله تبارك وتعالى.